أهلا وسهلا متتبعي قناة كويزين دو لبنان، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. فيديو ديال اليوم يلقاكم في صحة جيدة. شوفوا معايا هاد لاكلاص ديال اليوم رائع، شي حاجة اللي غزالة، كمية كثيرة والحوايج اللي فيه اقتصاديين. هنا غناخدو واحد البواطة ديال لاكلاص اللي وريت لكم في أول الفيديو، كنديرو معاها نص لتر ديال الحليب. هما في البواطة كاتبين لكم ديروا ربعة الحليب، نتوما غديروا نص لتر ديال الحليب، ولكن يكون حليب بارد. كنديروا في الكونجيلاتور واحد الساعه قبل حتى كيرجعوا لنا فيه بحال الثلج اللي كنخدموا به، كيكون بارد جيدا باش كيعاونكم باش تطلع لكم لاموس ديالكم مزيان وكيسهل عليكم الخدمه. هنايا خديته هو وخديت هذاك الساشي، دربتهم على هذا الشكل هذا حتى كنحصلوا على واحد لاموس. غتشوفوا معايا لاموس اللي كتجينا على هذا الشكل هذا. كناخذوها وكنقسموها. انا هنا نقسم على 3 النكهات، نتوما تقسموا على 3 ولا لا على 4 ولا على 5 على حسب الكميه اللي بغيتو يخرج لكم. يخرج تبارك الله كميه كي قلت لكم كثيره. انا هنا درت 3 النكهات وخرج لي تبارك الله في كل نكهه بواطه ديال الكلاص. هنا غادي ناخذوهم نقسموهم بالتساوي وكنكو. انا هنايا عندي الفلون ديال الكراميل، عندي الفريز، وديروا الفاني ولا البنان اللي نتوما الشكل الثالث اللي بغيتو. انا درت فلوند ديال الفاني مع النكهه ديال فرومبواز ولا الفريز ولا فخوي روج. هنا درت النكهه ديال الكراميل مع واحد الفلون كراميل، والاخر غادي نديرو الفلون ديال البنان. تقدروا ديروا معاه النكهه غير ديال الفاني ولا كتخليوه غير بحال هكذاك، هو اصلا راه فيه النكهه ديال الفاني. صافي هنا غادي ناخذ كل شكل غادي نعاودو نرجعوه في الزلافه وغادي نخدموه جيدا بالطراب حتى كتوقف لينا الكريمه اكثر من هذا الشكل هذا، وكيندمج معها هذاك الفلون وهذاك النكهات اللي درنا. كي قلت لكم طريقه سهله، نتيجه رائعه روعه بامتياز، شي حاجه اللي زوينه واقتصاديه كيف عودتكم. صافي هنا كنخدموه مزيان. اون فوا كيطلع لينا بحال هذا الشكل هذا غتشوفوا معايا ملي غنكون كنهز بالمعلقه. كناخذ واحد الطاسه وكنديروا فيها لاكلاص ديالنا، كنسدوها مزيان وكنديروها تبرد. كندوزو للشكل الثاني وهكذاك حتى كنكملوا الاشكال ديالنا والنكهات ديالنا كاملين. كي قلت لكم كنديروا نفس الشيء النكهات بثلاثه. هنا نخدم بالفريز حتى هو غادي نديرو في واحد البواطه وغادي ندوزو باش نصاوبوا هاد الكراميل. هنايا هاد لاكلاص اللي درت معكم اليوم ما فيهش الفواكه، فيه غير النكهات والفلون. ان شاء الله مره اخرى غادي نحاول ندير معكم كلاص بالفواكه تا هو كيجي رائع وكيجي ساهل وفي المتناول الجميع. صافي هنا غادي نكمل على هذا الشكل هذا وغادي نديروهم يبردوا وغادي نتلاقاو من بعد. كنبغي نشكر الناس اللي دخلوا عندي جدد، شكرا لكم ومرحبا بكم. ان شاء الله تعجبكم القناه. الناس ديالنا حتى هما شكرا لهم، شكرا على التعليق ديالكم الجميله اللي محفزه وكتكون دائما في البلاصه ديالها كيف كنقول. شكرا لكم وشكرا على الدعم ديالكم. هنا غادي نكمل النكهه الثالثه، كنزيدو لها حتى كي قلت لكم الفلون كراميل وكنخدموها وغادي نديروها حتى هي تبرد وغادي نخليكم ونتلاقاو ان شاء الله من بعد ما غادي تدوز لينا الوقت الكافي فاش يشد لينا لاكلاص اللي هو واحد 4 السوايع 5 السوايع الفوق باش يكون لكم احسن. صافي انا غادي نديرو في الثلاجه ونتلاقاو باش نوريكم الشكل ديالو ان شاء الله النهائي.
أنا هنا من بعد ما دزت ساعتين د المكانة وليداتي ما صبروش بغاو ياكلوا قال لك لاكلاص، اضطريت أنني غادي ندير نحطّو ليهم نتوما من الأحسن، من الأحسن خلّيوه حتى دوز واحد 4 د السوايع 5 د السوايع باش كيكون شد في راسو مزيان، وكيجيونا هكا لي بول ديالنا ملي كنهزوهم كيجيونا مزيانين. المهم هذا هو الشكل ديالو النهائي، كيجينا رائع، اقتصادي، كمية كتيرة وما فيهش السكر بزاف، كيجي م فريمون ما حلوش. نتمنى إن شاء الله تجربوه، شكرًا لكم، دمتم في رعاية الرحمن، نتلاقاو إن شاء الله في أفكار أخرى وفيديوهات جداد.